السلام. اليوم كاينه commande ديال الرفيسه بالملوي، ماشي بالتريد وانما بالملوي. هنايا راه عندي 10 كيلو صراحة ديال ال force مخلطه ما بين الدقيق الابيض والفينو. المهم خلطتها، عجنتها مزيان، راه بطبيعة الحال قسمتها، ما عجنتهاش كلها هكايا مدكمه. غير في الاخير حبيت انني ندلكها كبيرة هكاك وندلكها شويه. المهم غادي نقسمها لربعه د العجنات باش نديرهم في بلاستيكه باش يرتاحوا ليا. انا هنا راه عجنتها بكري وغادي نخليها تقريبا شي 3 سوايع ولا 2 سوايع بحال هكاك، ما غادي يوقع لها والو. ما تاكدوا غير ال force يكون مزيان، ما يكونش كيسيح. صافي كما شفتوا درتها في بلاستيكات وغادي نخليوها. وهنا راه تحولت من داري مشيت لدار اخرى باش نديرو فيها الروينه. المهم كورت كويرات وطلقت الورقة ديالي فوق سطح العمل، وغنجيب هاد الاله، هاد القطاعه الا لقيتوها غير شريوها زوينة بزاف، ولا ممكن تستعملوا الموس ولا القطاعه ديال البيتزا. وغنبدا نشرط في ديك الورقة ديالي وندهن بالزبده والزيت ونجمعها ونخليها ترتاح كما كتشوفوا. من بعد غادي نجي نبقى نطول فيها. المهم راه ما صورش لكم بزاف، ولكن كنتمنى المعلومة توصلكم. ولا بغيتوا تشوفوا الفيديو يعني اخر بالشرح ممل ومفصل كتبوا لي في التعاليق وديروا متابعه.